السياسة ديما نتبع فيها برشا. بسيط بنحب السياسة، سياسة أقدم لهم تحية كبيرة. أنا من محبي السياسات، غرامي بها بدا من الصغرى ونحبها وديما نتبع فيها ونهواها ونحبها. أنا مقدمة في الأزواج المحرز، نتبع في السياسات كيف ما نتبع في اللي كيف تخليك، ونحب السياسة برشا وإن شاء الله مربوحة. والله مبادرة باهية وإن شاء الله تتعاود ديما النادي الرياضي الصفاقسي، والنادي الرياضي الصفاقسي جمعية كبيرة وعائلة كبيرة، وماذا بينا ديما نفرحوا بالعباد اللي تجينا كيما هكا، وعباد ميتام إن شاء الله ديما نفرحوا بهم كيما هكا. واللي فما برشا حبايب النادي الصفاقسي في المحرز وفي كل ولايات صفاقس. إن شاء الله كبيرة النادي الرياضي الصفاقسي والعباد الكل تحبها، ومش كان في محرز وكان في صفاقس بالجمهورية التونسية الكل، العباد الكل تحب النادي الرياضي الصفاقسي وتعيش إن شاء الله. يقول لي بادرة جيدة من حبايب النادي الصفاقسي باش يشتكوا راس الجماهير في البلاصة. صحيح بادرة طيبة باش النادي الصفاقسي يقرب من الجماهير والعريضة، وخاصة في ضواحي صفاقس. إن شاء الله البادرة هذه تتكرر، ونحب نشكر هذه المحرز وهذه القرية هذه بالذات، وإن شاء الله ديما CSS ديما لاباس إن شاء الله. Bon, d'abord, il faudrait saluer l'initiative des CSS d'abord et du CSS. On est venu dans un village SOS et ça montre que l'équipe a du cœur, ça montre aussi que les gens ont du cœur. Nous n'avons que les supporters pour leur rendre plaisir et ça fait du bien aussi de venir les voir ici. Dans leur fief, ils sont très chaleureux, vraiment. Moi-même, je suis très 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 ému aujourd'hui. Et ça me fait du bien de les voir aujourd'hui et de communier avec eux. Et Inch'Allah encore, c'est une très bonne initiative du CSS et vive CSS encore. عمرنا. تكبر خلي بك تحيتي ضحى درج سهرتي شرفهم هو اسمك. وعد الحر دين. احنا خرجنا الخرجه الاولانية للعقارب c'était le 9 جونفي. وعدنا بعد الخرجه هذيك انه فما برشا خرجات اخرين، صحيح يمكن اخرنا عليكم شوية في الخرجه هذه، mais فما ظروف مرينا بها، حبينا ننجحوا في كل خطوة نعملوها. الحمد لله اليوم وفقنا ربي باش مشينا لل SOS محرس. الحق الغاية اللي مشينا على خاطرها هي الغاية اللي كانت عندنا من الاول، هو نوصلوا للعباد الكل، نوصلوا لمحبين نادي صفاقس في اي شبر في البلاد هذه. mais الحق اليوم لقيت فما غاية واهداف اخرين اللي هي اهداف حتى اجتماعية، لقينا فرحه عند ناس vraiment ما توصفش بدخول الكار للبلاصه هذيك، بمريول الجمعية قداش فرحهم. الحمد لله اليوم وفقنا في الشيء هذايا، فرحنا برشا ناس، حشمنا على روحنا في برشا حوايج. معناتها بالحق انا اليوم ما نجمش نقول على روحي انا محب وهو محب، هما محبين غيورين ياسر على النادي، خاطر انا نجم نكون محب للنادي، كل نهار نشوف ال local، كل نهار نتعدى بحذا local النادي نشوفه، نتبع جمعيتي في l'entraînement، نشوف جوارات في ثنيه، نشوف كار متعدية، mais هما ناس حبوا جمعيتهم وبالحق fidèles هي على الاخر وفرحهم المريول malgré هما بعد عليها، ما نقولش معناتها كيلومترات، ما يبعد عليها صحيح بال distance، اما بالقلب ما كانوش بعد عليها، حسونا اللي هما اقرب منا للجمعية، حسونا اللي حبهم وال fidélité اللي عندهم للجمعية هذه ما تزيدنا كان تشجعنا باش نزيدوا نخدموا على الشيء هذايا. نحب نشكر اليوم زاد كيف كيف الناس اللي استقبلونا غاديكا والناس اللي فرحوا بينا، نشكر المستشارين نتاعنا اللي vraiment امنوا بالفكرة نتاعنا وبالبادره. ان شاء الله زاد كيف ما امنوا مش يواصلوا يامنوا معنا، وان شاء الله الناس اللي ما امنتش، ما نقولش ما امنتش وما راهم من الداخل مامنين بها، معناتها ان شاء الله زاد كيف كيف يقفوا معنا ويعاونونا. احنا اليوم البادرة هذه اذا كان نجحت هي بتضافر جهود نتاع الناس اللي ساهمت في اقتناء المراول هذو نتاع الجمعية. الحملة نتاعنا مازالت متواصل قدام، احنا نحبوا نمشيوا لبعيد ياسر، نحبوا ندوروا الناس الكل، نحبوا نحاول ان شاء الله نوفروا نلبسوا المحبين اللي بعد عن النادي الصفاقسي الكل، بعد كما قلت بالمسافة ما بالقلوب ما مش بعاد علينا. ان شاء الله الناس تامن وتزيد تامن بالبادره هذه، ان شاء الله تعينا باقتناء المراول هذوما موجودين في البوتيك نتاع النادي الصفاقسي ولا تلقاهم عند المجموعة اللي متكلفه بالبادره هذه. ان شاء الله نكونوا نجحنا في l'action هذه، وان شاء الله les actions مازالوا القدام، وان شاء الله بالتوفيق لنا احنا الكل.